بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها السادة والسيدات الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب، وأرحب أيضا بأطفالنا الأعزاء. اليوم je vais vous faire une nouvelle leçon, c'est le son I. D'accord? On va voir le son I. Alors, le titre de la leçon d'aujourd'hui, c'est le son I. Alors, أنا وجدت le support تاعي, c'est une cantine, elle est là. Alors, c'est demain, jeudi, la fête à la souris qui balaie son tapis avec son manteau gris. Alors, les enfants, écoutez bien. ما تخافوش، ما ترتبكوش، ما والو، تبعوني غير بالعقل. D'accord? واش راح ديروا؟ شوفوا سيو مع بابا ولا ماما ولا قاعدين قدامكم، قولوا لهم يكتبوا لكم هاد la comptine dans une ardoise ولا dans une feuille، وهكذا باش تخدموا معايا tranquillement و à l'aise. D'accord? شوفوني مليح، حنعاود نقراها لكم. دوك نتوما واش راح ديروا؟ Vous allez fermer les yeux. Les enfants, fermez les yeux. Écoutez juste ma voix et vous allez me dire à la fin quel est le son. Quel est le son? واش معناتها un son? صوت. D'accord? Quel est le son qui se répète à chaque fois? Alors, c'est demain, jeudi, la fête à la souris qui balaie son tapis avec son manteau gris. لقيتوها ولا ما لقيتوهاش؟ على بالك وحابين نقرا لكم مره ثانيه، معليش، ولا ما لقيتوهاش من المره الاولى ماشي مشكل، ها نزيد نعاود نقراها لكم وسمعوني مليح. D'accord? C'est demain, jeudi, la fête à la souris qui balaie son tapis avec son manteau gris. Alors, لقيتوها ولا ما لقيتوهاش؟ Très bien, c'est le son I. كامل لقيتوه. Alors, حنا واش راح نديرو؟ Dans cette cantine, on va chercher le I. D'accord? Aïe, vous allez prendre un stylo ولا un crayon. في هذاك الورقه اللي كتبت لكم ماما فيها هاد le support ولا بابا، حتدوروا لي كامل على le I. D'accord? Le temps انا نديرها على السبوره. Alors les enfants, درتو التمرين تاعكم، لقيتوها ولا مازال؟ نوري لكم الحل ولا مازال؟ ولا نخلي لكم شويه وقت باش حتى تحلوا نتوما. هيا ما تشوفوا، ديروا pause وروحوا حلوا وعاودوا رجعوا باش تكملوا، ما تنقلوش، راح نعطيكم الجواب. هاي شوفوا مليح معايا. C'est demain, jeudi, la fête à la souris. Souris فيها le i. Balai, i. Son tapis, i. Avec son manteau gris. D'accord? Ça, c'est le son i. تبعوا معايا باش نشوفوا كيفاش نكتبوا le son i. تبعوا معايا، شوفوا le mot اللي كتبتوه في السبوره تاعي. Une fourmi. I I I. درك انا حنعلمكم كيفاش تكتبوا le son I. D'accord? شوفوا معايا مليح. هنا حناخذ اللوحه تاعي اللي قلت لكم حضروها في البيت. شوفوا لي le I، نجي لهنا ونكتب في الخط الازرق ولا في الخط الاحمر. راكم شايفين وين نكتبوه؟ نكتبوه على الخط الازرق. Très bien. Le i يطلع درجه واحده، le i minuscule، حنديرو le i minuscule. شوفوني مليح البنات. الحاجة الاولى نديرو خط مائل. شوفوا لي الخط المائل اللي درناه، شوفوا ما يلحقش حتى للفوق كامل، يحبس هنا في النص. ومن بعد نطلع الفوق، شوفوني مليح واش راني حندير. نطلع الفوق hop ونهبط ندير النقطة تاعي. هاو le، شوفوني مليح واش راح ندير. خط مائل، ومن بعد نجي لهنا ونهبط hop. شفتوني ولا ما شفتونيش؟ تبان لكم ولا مش تبان لكم؟ بس نكتب لكم بهذا الرقيق باش يبان يدي. شوف ندير خط مائل، ما يلحقش حتى الخط الاحمر، ما يلحقش للدرجة الاولى، ما لازمش يلحق في النص تاعها يحبس. ومن بعد نطلع الفوقه هنايا، هنا بالذات ما نفوتش حتى لهنا، نجي غير لهنا. وين راهي النقطة تاعي؟ تشوفوا فيها النقطة تاعي، نجي هنا hop ونهبط. هاولي نجي هنا نعاود ونبدا من الفوق ونهبط، ماشي من التحت ونطلع، خطا. نبدا من الفوق hop hop الفوق والنقطة تاعي. فاهمين؟ خلاص عرفتوا كيفاش تكتبوا ال i. ادربوا عليه شوية في البيت، شدوا ورقة ولا كراس ولا خارجي، كراس خارجي اكتبوا عليه وتبعوا مليح هاد الخطوات، parce que هذه خطوات جد مهمة في الكتابة. متفاهمين؟ درك شوفوا معايا le i، هذا le i minuscule. دوك واش حنا حنديرو le i majuscule. واش معناتها majuscule؟ معناتها تكون حرف كبير، والحرف كبير يكون في اول الكلمة، ما نكتبوش في وسط الكلمة. شوفوا par exemple حنكتب le mot ايمان، i لازم نديرو يدو. قلنا الحروف l'écriture attachée لازم تكون عندها يدين باش تشد بها الحرف اللي قدامها. i مان. شفتوا ايمان؟ شوفوا le i في اول كلمة، le i اول كلمة نجو لهنا hop نديرو عقده صغيرة، نجي لهنا ندير عقده صغيرة ونهبط hop. Le i يتكتب فوق سطر ويطلع 3 درجات. Le i majuscule يطلع 3 درجات ونديرو له يد، نضربو عليه شوية. شوفوا معايا نجو لهنا نبداوه من الفوق، ما نبداوهش من تحت، نبداوه من الدرجة الثالثة. شوفوا الدرجة الثالثة وين راهي، شفتوها وين راهي؟ هاي الدرجة الثالثة. نبداو من الفوق نكتبو ونهبطو لتحت. شوفوا شفتوه واش راهو خاصو؟ Très bien، خاصاتو يد. ما يهبطش تحت السطر، يحبس فوق السطر، ما يهبطش لتحت ويطلع 3 درجات. هيا تدربوا معايا، شوفوا مليح. ها وندور، شفتوا le i؟ ها انا كي بوجات لي لوحة هبط لي شوية على السطر. شفتوا؟ سي اكتبوا وحدكم، حاولوا في كراس ولا حاولوا في ورقة خارجية واكتبوا le i هذا، d'accord؟ شوفوا مليح كيفاش راه. Alors واش حتكتبوا في كراسكم؟ حنعطيكم عمل صغير ديال تقوموا به، تكتبوا le i minuscule اللي قلنا نديرو هكذا، ومن بعد نجيو لهنا نطلعو نعاودو نهبطو hop le i minuscule. نتوما ديروه في الكراس، ديروا اكتبوا صفحة، راكو قاعدين في الدار جوزوا بها الوقت، وتكتبوا لي. Le I majuscule. نكتبو صفحة واحدة أخرى. Le I majuscule. هذا هو العمل تاعنا اليوم. Alors اعزائي التلاميذ، نتمنى انكم استفدتوا من الحصه تاع اليوم. شفنا le i، حرف le i هاو هنا. ما تنساوش تراجعوا مليح الدرس تاعكم وديروا الخط تاعكم باش المره الجايه نلقاكم واجدين، تكونوا خلاص عرفتوا le a و le i، ونروحوا لحروف اخرى ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه، نتلاقاو في الحصه القادمه باذن الله. بقاو على خير. ما تنساوش ديروا j'aime للصفحه وديروا abonner باش à chaque fois يلحقوا لكم les vidéos جدد. هيا الى اللقاء.